رجعنا في فيديو جديد، والنهارده هنجرب مكان بيعمل شاورما وحواوشي منتشر قوي الفترة دي، وهو نص دستة. هما فاتحين فروع كتيرة قوي، بس ده كان فرع الدقي. وعايز اقول لكم ان هما عندهم قعدة او الدور في الشياكة قوي. واكتر حاجة عجباني عندهم ان هما متخصصين في حاجتين بس، هما الشاورما والحواوشي. فمن غير كلام كتير تعالوا اقول لكم جبنا ايه وتعالوا نجرب الاكل. جبت من عندهم شاورما فراخ وشاورما لحمه وجميع انواع الحواوشي اللي بيعملوها. فتعالوا نجرب اول حاجه الشاورما الفراخ. عايز اقول لكم كانت حلوه جدا، واللي عجبني فيها قوي تبلتها مختلفه. ولازم بقى تعملوا دبنج للساندوتش مع التوميه، بجد كان حوار. والشاورما اللحمه بقى دي كانت عجباني قوي، البقدونس مع الطحينه لما تحطوها عليها كده بجد كانت عظيمه قوي. وكمان عايز اقول لكم ان اللحمه كانت مستويه حلوه جدا، وكمان الطحينه اللي بيعملوها كانت حلوه قوي. ويلا بقى نخش على الحواوشي. اللي جبنا حواوشي لحمه وحواوشي فراخ، واللي كمان عجبني قوي ان هم عاملين حواوشي لحمه بالشاورما اللحمه وحواوشي فراخ بشاورما فراخ. عايز اقول لكم ان لقمه الحواوشي نفسها كانت حلوه قوي، وعجبني جدا حواوشي اللحمه عندهم. وتعالوا بقى اوريكم اختراع من اختراعات نص دستة، وهي الكبسوله. وهي عباره عن بلح وكاجو وبندق وجوز هند ولوز، وكانت قوية جدا. وكان لازم نشرب حاجة، فجربنا من عندهم الرايب. بيعملوا رايب بالسكر وكان حلو جدا. واللي عجبني قوي بقى هو رايب اللي بالنعناع ورايب اللي بالمانجا، بجد كانوا في اللذيذ جدا وكانوا بيدوا انتعاش. وفي الاخر كده تجربة نص دستة كانت حلوة جدا. روحوا جربوها وقولوا لي رأيكم.